هذا الموقف صحيح. يوم من الايام رحت على صاحبه ظهره، شايف مرات تروح على صاحبك تدق الباب على كيفه هيك ندس، عمود لا امه تطلع ولا ابوه، عمود يطلع صاحبك انت اللي تريده. رحت الظهر، عبالي الظهر تنام تتغدى تنام، الظهر ما تطلع على كيف، قلت بكثر يطلع له هو، عمود لا امه ولا ابوه. راح اغير الاسماء احتراما. فطلعت للحجيه، ها ايش رايد؟ شحنك الظهر ما تقول لي جاي، ايش تريد؟ انا قلت فلان، مثل القها علاوي، غير ايش عندك؟ فقلت لها ابا هذا كتاب الكيمياء علاوي. تقول ها كتاب الكيمياء، لا تقعد هنا بالباب، روح قد غاد على البلوكات، لان غاد كان شمس بابهم في. والله ظليت انا قاعد على البلوكات، يعني سلق السلق ربع ساعة، نص ساعة، ثلاث ارباع ساعة ماكو. كان اخلي وامشي. كان ناصر قال ايش عندك؟ جاي الظهر. قلت له جيت عليك وطلعت للحجية، شقلها العجوزة؟ قال جيت عليك غير تقوم تصيح هاي. قلت هذا كتاب كيمياء. قلت لا ولك هي هم عرفتك انت جاي علي مع الكيمياء. وقالت شتلته برا مثل الكلب، خليته قاعد بالشمس ورايحة نايمة. قلت له انا على غيرتك، غيرت العجوز وغيرت امك وغيرت اللي يجي عليكم بعد، وانتم شنو من عائلة؟